إلى حضرة النبي المصطفى والرسول المجتبى والحبيب المقتفى سيدنا ومولانا محمد المرتضى صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم شرفنا بالتقوى وجملنا بالعافية، وارزقنا الجنة ولقاءك ولقاء حبيبك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا جمالنا، واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب المحشر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قال الله تعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد، وبارك وسلم عليه
وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيب قلوبنا ومرشدنا ومولانا محمد النبي الحبيب الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما، وينصرك الله نصرا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء، السلام عليك أصفى الأصفياء، السلام عليك أزكى الأزكياء، السلام عليك من ربي السماء، السلام عليك دأبا بلا انقضاء، السلام عليك يا حسنا تفرد، السلام عليك يا كهفا وما قصد، السلام عليك أحمد يا محمد، السلام عليك طه يا ممجد، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك طه يا طبيبي، السلام عليك يا مس
مسكًا بطيبي السلام عليك يا عون الغريبي السلام عليك يا ماحي الذنوبي السلام عليك يا جال الكروبي السلام عليك يا هادي الهداتي السلام عليك يا ذخر العصاتي السلام عليك يا حسن صفاتي السلام عليك يا ذا المعجزاتي السلام عليك يا داعي الفلاحي السلام عليك يا ركن صلاحي السلام عليك يا نور صباحي السلام عليك يا زين الملاحي السلام عليك يا خير الأنام السلام عليك يا بدر التمام السلام عليك يا نور الظلام السلام عليك يا مبري السقام السلام على المضلل بالغمامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المتوج بالكرامة السلام على المبشر بالسلامة السلام على الخليفة منك فينا أبي بكر مبيد الجاحدين كذا عمر أمير المؤمنين وذي النورين رأس الناس ناسكينا كذاك علي السامي يقينا السلام على صحابك أجمعين وآلك كلهم والتابعين وتابعهم وتابع تابعينا صلاة الله على الهادي الأمينا إمام الأنبياء والمرسلين يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم أشراق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور
أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين. حوضك صافي المبارك، بردنا يوم النشور. أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات، أنت ستار المساوي ومقيل العثرات. يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، كفروا عني ذنوبي، واعفوا لي عن سيئاتي. عالم سر وأخفى، مستجيب الدعوات، ربي ارحمنا جميعا بجميع الصالحات. يا نبي سلام عليكم، يا رسول سلام، صلي وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة سلام هما سرمدا، على المصطفى ما يلوح النهار. الكون قد ضاء لنا واستنار، بمولد الهادي وطاب القرار. لما بدا لاح منار الهدى، لله ما أبهج ذاك المنار. يا نعمة قد عمنا بشرها، في ليلة ضاءت كضوء النهار. جماله لما بدا طلعا، أشراقت الأنوار بين الديار. نادى منادي سعدي لما أتى، يا طالب الفوز البدار البدار. مذ جاء صار الحق في عزة، وزخرف الباطل ولا وسار. من هيبة المولد كسرى غدا، ك
كثير قلب في ذهول وحار، وانشق للمولد إيمانه وعقله من دهشة الأمر طار، ونوره أخمد نارا طغت، للفرس صاروا ما لهم ضوء نار، وخرت الأصنام من أجله، كبار هذا ذلوا بقهر الصغار، وكم له من معجزات نمت، واشتهرت في الكون أي اشتهار. صلى عليه الله رب العلا، ما جن ليل وأضاء النهار. صلاة سلام على المصطفى مرتضى أحمد. يا ربي صلي على النبي والآل والصحب الأبي، مع كل بر أنجبي، ما دمت رحمن العباد. صلوا على خير العباد المصطفى كنز الرشاد، شفيعنا يوم المعاد، لتبلغوا ليل المراد، من رحمة الله الودود أبدى لنا نور الوجود، وعمنا بشر الصعود والفوز في طيب المهاد. جمال نور المصطفى وفى ووفى بالوفا، وعيشنا منه صفا باللطف من حسن البداية، من طيبة طيب انتشر، من طيب ساد البشر، من نوره ضاء القمر، أزكى البرايا خيرها. يا صاحب الحسن البديع، يا خير هادي، يا شفيع، عسى نوارا في البقيع، تغيثنا يوم التنى. جماله لما بدا أهدى إلى الخلق الهدى، وذكره يجلو الصدى، ناداه يروي كل صوت، بجاه طه ما نخيب، لأنه الهادي الحبيب، نرجو رضا الله القريب، وما مضى ألا يعاد. يا من تمادى واجترم، طب واعترف وارجو الكرم، ولذ بمن حل الحرم، ونوره عم البلاد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، محمد رسول الله. ما زال نور محمد متنقلا
في الطيبين الطاهرين ذوي العلا حتى لعبد الله جاء مطهرا وبوجه آمنة بدا متهللا ما زال نور محمد متنقلا في الطيبين الطاهرين ذوي العلا حتى لعبد الله جاء مطهرا وبوجه آمنة بدا متهللا ما زال نور محمد متنقلا في الطيبين الطاهرين ذوي العلا حتى لعبد الله جاء مطهرا وبوجه آمنة بدا متهللا صلاة رب الأنام على الرسول التهام والآل صفو الكرام وصحب أهل الحسام صلوا بنا باهتمام على شفيع الأنام حبيب محيي العظام عليه أزكى سلامي الله صلى عليه عليه ثم اصطفاه لديه لديه وحين أوحى إليه على لأعلى مقامي طيبوا بطيبة طيبوا فقد تجلى الحبيب وفاح نشر وطيب يفوح مسك الختام يا من يروم النعيم نعيما بحبه كن مقيما مقيما ولو تكون سقيما لديه برء السقام قد طاب هذا الربيع مذ جاء فيه الشفيع له جمال بديع يفوق بدر التمام طابت بقاع البقيع بقيع من قربها للشفيع شفيع سكانها في ربيع من أنس تاج الكرام هذا البشير النذير هذا السراج المنير إنا به نستجير في دفع كل انتقام هذا الذي قد ترقى ترقى إلى السماوات حقا حقا وخاطب الله صدقا بوحي خير الكلام هذا النبي الكريم له مقام عظيم بكم رؤوف رحيم أنتم به في اغتنام به يطيب الزمان زمان وفي حماه الأمان أمان
واحترامي حبا جميل الصفات وغاية المكرمات له جزيل الهبات منها نعيم الدوام به تباهى الجمال جماله ومنه تم الكمال كماله وبان فينا الحلال به وحكم الحرام يا خاتم الأنبياء يا سيد الأصفياء يا هادي الأولياء يا زين كل إمام إني عبيد ذليل ذليل من عثرتي أستقيل أستقيل وما يخيب النزيل في حيرة الذمام يا رب أحسن خلاصي واغفر بغير قصاص لما يشيب النباصي من هول يوم الزحام بحق نور محمد محمد وبالكتاب الممجد ممجد اجعل لنا النار تخمد يوم الكروب العظام بمن أتى بالكتاب ومن هدى للصواب جدلي بشرب شراب يحيا به كل ظامي صلى الإله السلام سلام على الذي ذا إمام إمام رسل عليهم سلام والآل أهل اهتمام صلاة رب الأنام على الرسول التهام والآل صفو الكرام وصحب أهل الحسام وصحب أهل الحسام الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا مستندي يا مصطفى يا مرتضى يا سندي يا سيدي يا شافعي خذ بيدي أزكى صلاة وسلام سرمدي عليك من رب العباد الصمدي بسطت كف فاقتي والندم أرجو جزيل فضلكم والكرام مستشفيا نازل هذا الحرام فلاحظوني بدباب المدد قد فقتم الخلق بحسن الخلق فأنجد المسكين قبل الغرق وأطفئ بالبسط وهج الحراق وأبرد باللطف حر الكبد من فضتموه
لا يزال ناديما يا سعد ما رضيتموه خادما فحلمكم والستر عم العالما نعماؤكم منها نعيم الأباد أحبكم لكن قليل الأدب ومن هبى نفسي توالت حجوبي فروح روحي بكشف الكراب عناية من فضلكم معتمدي أقسمت في نصري بكم عليكم وسيلتي إحسانكم إليكم ما لي ما أحظى به لديكم سوى صريح الفقر والتبدد في طيبة الفوز بمهد الرشاد وفي ضباحيها زوال النكد إن كنتم ترجون فضل الأحد فشاهدوا أنباره في أحد إن تبتغوا وسيلة للمالك صلوا على رسوله المبارك الشافعي المنقذ من مهالك وآله وصحبه ومن هدي صلى الإله على النبي وآله وكل عترات له وعياله وعرسه ومن على منباله وعلى صحابته الكرام السجاد الله زاد محمدا تكريما صلوا عليه وسلموا تسليما يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خير الخلق كلهم الله خالقنا الله رازقنا الله هادينا سبحان مولانا تمجيد القهار صلوا على المختار يا معشر الحضار ذي الحسن والأنبار واستغفر الغفار تنجو مع الأبرار يا موليد الهادي أذهبت أنكادي بشرى بإسعادي للجاري والبادي والوفد والزوار نور المفدى لاح وافت به الأفراح طابت به الأرباح بالسعد والإفلاح من رحمة الستار
هذا حبيب الله هذا رسول الله هذا عظيم الجاه من خصه مولاه برفعة المقدار يا هادي الأكياس يا مالي الأكياس قد جئت بالإفلاس إلى شفيع الناس من فوح حر النار ضاقت بي الأسباب فاجئت هذا الباب أقبل الأعتاب أبغي رضا الأحباب والسادة الأخيار ضاءت لنا الآفاق من طيب الأخلاق بالنور والإشراق قد خصك الخلاق يا عالي المقدار في طيبة الأوقات طابت مع السادات إحسانهم عادات من عفوهم ما فات تمحى من الأوزار مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بك خير الخلق كلهم خير الخلق كلهم صلوات الله على المهدي ومغيث الناس من البهج صلوات الله بكل فم تغشى الهادي لهدى البلد إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى سروج وجهك الوضاح حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج ومريضا أنت عائده قد أتاه الله بالفرج فاز من قد كنت بغيته وسما في أرفع الدرج وندى في الحب مهجته سامحا في الروح والمهج يا كريما جد راحته فكفيت البحر واللجج أنت منجينا من الحرق من لهيب النار والأجج ذنبنا ما حيل يمنعنا من ظروف الدمع والعجج حبكم في قلبينا محب من رأين الذنب والحرج صبكم والله لم يخب لكمال الحسن والبهج إننا نرجو بشافعنا لصلاح الدين والنهج وهو نجانا من البلبى طيبه في العالم.
قبل قبض الروح والخروج. صل يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج. ربي وارزقنا زيارته قبل قبض الروح والخروج. صل يا رب البهج. صلوات الله بكل فم تغشى الهادي لهدى البلد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد. كل السرور بدا بشهر المولد. شهر بدا فيه جمال محمد. في ليلة منه أضاء على البرى نور المؤيد بالفخار الأوحد. وضعته آمنة ولم يشعر بها أحد ليخفى عن عيون الحسد. وأتت ملائكة السماء تزوره وتنال من رؤياه أشرف مقصدي. جاءوا بإبريق وتشت رصعت جنباته من لؤلؤ وزبرجدي. غسلوا جلاه وختموه بخاتم. تمت برؤيته نبوة أحمد. من ماء زمزم كان غسل صدوره. ولزمزم شرف الجسيم بمسند. ناداه الرحمن أن طوف به بالعرش مع دار النعيم الأرغد. ثم اعرضوه على الخلائق كلها من كل روحان وكل مجسد. فهو الذي من كان في الدنيا له طوعا يهنأ بالسلامة في غد. صلى الإله ومن يحب. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأردان. قد ساد في المهدي على الغلمان. أعيذه بالله ذي السلطان حتى أراه بالغ البيان. أعيذه من شر ذي شنآن من حاسد مضطرم العينان. أنت الذي سميت في القرآن أحمد مكتوبا على الجنان.
نانی صلى عليك الله في اللحيان أحمده في السر والإعلان حقا على الإسلام والإيمان صلى عليك خالق الجنان والإعلان حقا على الإسلام والإيمان صلى عليك خالق الجنان ما دام أبد الرحمة الرحمن يا ربنا يا صلي على النبي محمد أهدي صلاة مع السلام السرمدي للمصطفى الهادي شفيع محمد أحيا ربيع القلب شهر المولد كل الأنام بذكر مولد أحمد جاءت لمولده الشريف بشائر وخوارق العادات ليلة مولدي شرف الزمان وأهله بوجوده شرفا يروح على الزمان ويغتدي وفاض ليل الجهل قد حجب الهدى فبدا الصباح بنوره المتبقد فهدى ضلال الحائرين بنوره حتى استبان عناد من لم يهتدي أبدالنا سبل الرشاد ولم يدع منها سبيلا فهو أكرم مرشدي فأمد فينا بحر علم زاخير عذبا لذيذ البرد سهل المورد آياته والمعجزات كثيرة شهدت بصحتها عقول الحسد البدر شق بأمره والشمس إذ غربت له ردت بغير تردد والوحش والأشجار قد سجدت له وعليه قد سلمنا بعد تشهدي ومن اليسير سقى وأطعم جيشه حتى اكتفوا ويسيره لم ينفدي وسرى وقد أسرى به سبحانه يقضان منتطئا أعالي الفرقاد وعلى على الأفلاك والأملاك في مسراه يشهد ثم ما لم تشهدي وله مدى أنفاسه مع ربه ما شئت من قرب ولذة مشهدي وله الوسيلة والفضيلة والعلا ومقامه المحمود يوم الموعد أوصافه ما ينتهي تعدادها
فالمدح يقصر عن بلوغ المقصود. يا سيد السعادات جئتك قاصدا، أرجو حماك فلا تخيب مقصدي. ما لي سوى حبي لديك وسيلة، فن علي بفضل جودك أسعدي. إني نزيلك والنزيل لديك، يا خير الأنام بكل خير يغتدي. فعليك منا كل وقت دائما، أزكى الصلاة مع السلام السرمدي. وعلى صحابتك الكرام جميعهم، والتابعين لهم بخير فاجهدي. قد حل بي ما قد علمت من الأذى، والظلم والضعف الشديد فأسعدي. اشفع لي ربك أن يعافيني، وأن لا يشمت الأعداء بي يا سيدي. يا ربي يا الله هذا المصطفى، شفعه في وعاف سمعي وردودي. هذا سماع حديث مولده انتهى، والحمد لله المعين المسعيد. بركاته نرجو بها في هذه دنيا المصالح، والشفاعة في غدي. يا ربنا أصلح سرائرنا وسيرتنا بأسرار النبي محمد. يا ربي وارحمنا ووفقنا وجد، والطوف وألهم الرشاد وسديدي. واصفح ومن بجمع شمل، واغفيرا لمحمد ابن محمد ابن محمد. الله زاد محمدا تكريما، صلوا عليه وسلموا تسليما. يا ربنا يا ربنا يا ربنا، يا ربي صل على النبي محمد. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد أعلم العالمين، صلى الله عليه وسلم، وأشرف المرسلين، صلى الله عليه وسلم، مخزن كنز تسليما. يا ربنا يا ربنا يا ربنا، يا ربي صل على النبي محمد. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد أعلم العالمين، صلى الله عليه وسلم، وأشرف المرسلين، صلى الله عليه وسلم، مخزن كنز النجوم، صلى الله عليه وسلم، ومفتاح خزائن الجود، صلى الله عليه وسلم، وقبلة الواجد والموجود، صلى الله عليه وسلم، وصاحب لباء الحمد والمقام المحمود، صلى الله عليه وسلم، حمام بروج الملكوت، صلى الله عليه وسلم، وطاؤوس حضرة الجبروت، صلى الله عليه وسلم، ومدرس مسجد الله، صلى الله عليه وسلم، ومحبوب الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت.
وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحبهم أجمعين وسلم عليهم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك ممدوحا بفرقان حب النبي على الإنسان مفترض وحب أصحابه نور ببرهان من كان يعلم أن الله خالقه لا يرومين أبا بكر ببهتان ولا أبا حفص الفاروق صاحبه ولا الخليفة عثمان بن عفان ولا عليا أبا السبطين نعم فتى أوصى به الله في سر وإعلان ولا سعيدا وسعدا طلحة وزبيرا عاميرا وابن عوف عبد الرحمن ركن الشريعة بحر العلم منتخب والبيت لا يستوي إلا بأركان شاعت مناقبهم في الناس كلهم ما بين علم وأحكام وتبيان لا يستطيع العدا منهم محاربة ولو أتوهم بأبطال وشجعان فهم صحابة خير الخلق خصهم رب العباد بجنات ورضوان فمن أحبهم قد نال منزلة عند الإله وجازاه بإحسان عليه من سلام الله أطيبه بعد الصلاة على مبعوث رحمن محمد وذراره وعصبته ما ناحت الورق في أوراق أغصان يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعماه ويكافي مزيده واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم وعلى آله وصحبه وسلم تم المولد الشريف مولد المصطفى المجتبى الرؤوف المنيف صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته ورأفته والحمد لله رب العالمين اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القميم اجعلنا من خيار أمته واسطرنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا مستمسكين بطاعته وأمتنا على سنته وجماعته وأمتنا على سنته وجماعته وأمتنا على سنته وجماعته اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أفضل من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أفضل من ينزلها وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها اللهم إنا قد حضرنا وقرأنا مولد نبيك الكريم أغصاني يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام
الكرام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعماه ويكافي مزيده، واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم، وعلى آله وصحبه وسلم. تم المولد الشريف، مولد المصطفى المجتبى الرؤوف المنيف، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتدي به من الله رحمته ورأفته، والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القميم، اجعلنا من خيار أمته، واسطرنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا مستمسكين بطاعته، وأمتنا على سنته وجماعته، وأمتنا على سنته وجماعته، وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أفضل من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أفضل من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا وقرأنا مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركته لباس العز والتكريم، وأسكننا بجباره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفا أن كلنا معينا ومسعفا، وبوئنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتبسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار والسادات الأبرار، أن كفر عنا الذنوب والأوزار، واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمع بيننا وبينه في دار القرار، وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار، وارحمنا برحمتك واغفر لنا بمغفرتك والإسرار، وارحمنا برحمتك واغفر لنا بمغفرتك، إنك أنت العفو الغفار الرحيم الستار الكريم الجبار الباحد القهار. إلهي تمي منا عما علينا ووفقنا لشكرك ما بقينا، أذقنا برود عفوك والعوافي وهون كل
قلوب علينا فإنا لا نعول في مهم ألم بنا ولا ما قد لقينا على أحد ولا سبب ولا صلِّ على رسولك كل حين محمد النبي الزاكي الأمينا وآل ثم أصحاب كرام وتبعهم وكل يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين.